هو ده العنوان، المعادي فيلا 69. يا ابني انا فاكر انها كانت المعادي فيلا 96. مش عارف بقى. طب اتكلم تهاني ولا يا ابني؟ وانا لو كلمت تهاني يبقى احنا كده هنعرفها، والواد شكري مش عايزه تعرف. طب خلاص تعالى تعالى نخبط، ولو ما طلعش هو العنوان ندور على 69 ولا 96، مش عارف. يلا ايه ده؟ معلش ممكن تقفلي؟ شكرا. ليه عملت كده؟ يا ابني دي واحدة زي القمر، ازاي هتبقى ام واد اسمه بوظة؟ يا عم نخبط، طلع العنوان هو نخش، ما طلعش نروح العنوان التاني. اتفضل. ايه ده؟ ايه يا عمو انا هخش كده كده. هاي. السلام عليكم. ازيك؟ دي شكلها هتضحك لنا. بص بدأت تكشر هنا. ايه ده بقى؟ ها؟ ايه ده؟ مساء الخير. اهلا اهلا بالرجاله. ايه مال اتأخرتوا ليه؟ اتأخرنا فين؟ هو حضرتك مستنينا؟ طبعا. مش برضو جايين عشان الشنطة؟ ايوه يا فندم احنا جايين عشان الشنطة، ويا ريت يعني ناخد الشنطة بهدوء كده ونتكل على الله. اوي اوي، بس نتعرف الأول. أنا زعلان. أنت اللي زعلان بعد كل ده؟ يعني احنا اللي لينا الحق وأنت اللي زعلان؟ ها حلوة. أنا المعلم زكي زعلان. المهم سميح هات الشنطة من جوه لوازمها. ايه لوازمها دي؟ تهاني بتحط زمزمية مع الشنطة لشكر. ايه ده؟ ايه ده؟ مين ده؟ ده الراجل اللي سرق منكم الشنطة. ده اللي سرق الشنطة؟ هو ده قد شكر؟ ازاي يعني يا تيمون؟ ده في رابعة ابتدائي، ده على الأقل في ستة ابتدائي. لا طبعا مش هو. معلش اتبهدل شوية، بس كان لازم يعرف غلطه. خلاص متقلقش، هو اتعلم مش هيتشقى تاني ومش هياخد شنط ولاد الناس. طمن حضرتك ما يتم ما بيسرقوش. اللي ايه حضرتك؟ ده قتل قتل يا بابا. يلا بينا نمشي بسرعه. يلا اب بيربي ابنه وبيضربه بالنار، احنا مالناش دعوه خالص. في حاجه يا رجاله؟ هنستاذن حضرتك ممكن نجيب حاجه من الموتوسيكل ونيجي بسرعه؟ لا يعني مش هتاخدوا الشنطه؟ طب احنا ممكن نتاكد انها شنطه شكر بس الاول؟ اوي اوي اتفضل. معناته ايه بقى الكلام ده؟ معناه ان احنا جينا العنوان الغلط.